السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بألف خير. النهاردة فيديو جديد، اتمنى ان هو يعجبكم وتاخدوا منه افكار ان شاء الله هتعجبكم. النهاردة فكرة الفيديو كده عبارة عن توفير، وازاي اعمل وجبات اقتصادية كده بأقل الامكانيات وتكون فعلا حلوة وتملى السفرة وتكون فعلا قيمتها الغذائية عالية. بس لو اول مرة بتشوفيني، انا اسمي اسماء، بعمل وصفات وبعمل روتينات وبقدم ميزانيات وبديكي افكار لتنظيم البيت والميزانية بتاعتك. فتابعي معايا الفيديو للاخر عشان تستفيدي بكل الافكار اللي موجودة فيه. وما تنسيش تحطي لي لايك للفيديو وتشتركي في القناة وتفعلي الجرس على الكل علشان يوصلك كل الفيديوهات. يلا بينا بقى، بسم الله نبدأ الفيديو مع بعض. انا هنا كنت بعمل رز الحقيقه وبدات بيه وقلت اسيبه على النار على بال ما احضر الكفته بتاعتي، وهي اكله سريعه جدا هنعملها مع بعض ومش بتاخد وقت. انا بطلع اللحمه من الفريزر تفك، وبعد كده بكون بقى محضره في الكبه البصل وحبه كده من البطاطس بتكون مفرومه ناعم جدا وبضيفها على الكفته. طبعا بالطريقة دي انا بضاعف كمية اللحمة المفرومة بس بطريقة صحية. اولا حطيت بصل وحطيت كمان البطاطس زي ما قلت لكم، وبعد كده هبدأ احط التوابل عندي الاساسي اللي بحطه دايما على الكفتة هي الملح والفلفل وبهار اللحمة، وكمان معلقتين كده كبار من الدقيق. دي الحاجة الأساسية عندي. كمان من الحاجات اللي ما ينفعش تنسيها وانتي بتعملي الكفتة هي معلقة صغيرة كده من البيكنج باودر، لأنه بيخلي الكفتة بتاعتي هشة جدا، وكمان هتلاقي الكفتة كده نفشت معاكي شوية. فهو مكون حلو جدا، ما لازم تحطيه على الكفتة بتاعتك. بعد كده هبدأ اخلط كل الحاجات اللي حطيتها مع بعض دي. انا لبست جلوفز بس كده علشان الدقيق مع اللحمة هتلاقي الدنيا لزقت معاكي جامد، فالجلوفز بصراحة بيسهل الموضوع ده جدا. بعد كده اول ما اللحمه بتاعتي تفتل اعجنوها كويس جدا جدا لغايه ما تحسوا ان اللحمه بتاعتك طلعت فتل. تمام. بعد كده تقدري ان انتي تشكليها، تقدري بقى تشكليها حابه تدهنيها بشويه بميه البصل، عليهم زيت، عليهم صلصه، انتي واللي انتي عايزاه، مفيش اي مشكله. بس انا بصراحه يعني ايه استسهلت الخطوه دي ويا دوبك عجنتها. كميه اللحمه اللي انا عملتها دي ربع مفروم بس، وهتشوفوا كميه الكفته اللي طلعت من ربع مفروم، وفعلا طعم اللحمه ما اتغيرش وحلوة جدا. الكفتة جوسي وطرية وهشة. وانا بصراحة المرة دي عملتها في الاير فراير، بس للأمانة انا بحبها في الفرن اكتر، لان الاير فراير ممكن اكون انا ما ظبطتش درجة الحرارة قوي، بس في الفرن انا بفضلها بصراحة. دخلتها بقى على درجة حرارة 200 لمدة 15 دقيقة، وبعد كده طلعتها من القلاية. في الفرن انا بدخلها فعلا 10 دقايق وابص عليها، ويعني بالكتير قوي 12 15 دقيقة يعني الماكسيمم. بعد كده بطلعها بتكون اخدت لون حلو جدا وتسويتها مظبوطة. كمان عايزة اقول لكم ان هي بتطلع طرية وجوسي جدا من جوه. بصوا كمية الكفتة اللي طلعت كام صباع كفتة من ربع كيلو كفتة، وصباع الكفتة ما شاء الله يعني حجمه حلو. ولو اتبعتوا الطريقة اللي انا بقولكم عليها دي هتاخدوا حجم للكفتة حلو جدا وطعم لذيذ. تقدروا بقى تعملوا لها بقى فحماية وتدخنوها، وبجد بتطلع حلوة جدا. وده كان الغدا، كنت عاملة، كان عندي الحقيقة ملوخية في الفريزر، كنت عاملاها وطلعتها قدمتها مع الكفتة والرز. الوصفة التانية بقى بتاعتنا النهاردة هنعملها من التفريزات اللي احنا كنا عاملينها مع بعض في الفيديو اللي فات، وهتشوفوا بقى ازاي وظفت الكوسة اللي احنا جبناها وما كانش عاجبني شكلها قوي، بس بجد طلعت احلى وجبة ممكن تقدميها على سفرتك، وبجد هتشرفك لو عملتيها كمان في اي عزومة. وطعمها في منتهى اللذاذة تحفة جدا. اول حاجة حطيت مكعب من الزبدة، تقدري تحطي زيت او زبدة او سمنة اللي انت عايزاه او اللي متوفر عندك، وحطيت كيس من الكوسة اللي احنا قلنا هنسيبها سادة.
وبدأت ان انا اشوحها. انا نزلتها مجمدة من الفريزر على طول على الطاسة. حطيت بس رشة من الملح ورشة من الفلفل عشان الكوسة كده تبقى ليها طعم. وبعد كده قلبتها على الطاسة، اخدت لون. وبعد كده خلاص طفيت عليها وشلتها من على النار. الحلة اللي جنبها دي كانت بشاميل. البشاميل بالطريقة العادية جدا جدا. لبن، دقيق، على قد الدقيق حطيت زبدة، وكمان بحط ملح وفلفل وبس كده. بقلبه على النار لغاية ما اوصل للقوام اللي انا عايزاه، وبعد كده بطفي عليه النار. بكون محضرة الصينية بتاعتي بقى، وانا اخترت بصراحة صينية كده يكون شكلها حلو وشيك، علشان لو انتي مثلا عندك عزومة اختاري صينية حلوة تقدري تطلعيها كده، لان انا عايزة اقدمها بشكلها لما تطلع من الفرن، لان بجد بيكون شكلها حلو جدا، وانا مش عايزة ابوظ الشكل بتاعها واقطعها وكده، اخترت صينية بايركس عشان اقدمها بيها. نحضر بقى العصاج بتاعنا برضو بربع كيلو من المفروم، طلعته كده من الفريزر. الحقيقة هو فك شوية، وبعد كده يعني حطيته على النار على طول. واول ما تبدأ ان هي تفك معايا هنزل بالبصل متقطع، وهبدأ اقلبه بقى كده كويس قوي مع اللحمة. بعد كده ضفت فلفل الوان اللي احنا فرزناه مع بعض برضو في الفيديو اللي فات. يعني احنا كده بنزود القيمة الغذائية بتاعة الكوسة بتاعتنا. معانا كوسة، معانا فلفل الوان، معانا بصل، معانا لحمة مفرومة، وزي ما قلت لكم كده هتكون غنية بالفوائد. حطيت بقى ملح وفلفل اسود هملح بيهم بس العصاج بتاعي. تقدروا تحطوا صلصة او عصير طماطم عليه برضو اللي انتوا حابينه. انا بصراحة ما حطيتش في الوصفة دي، بس تقدروا تحطوا برضو بيبقى حلو جدا جدا. وبعد كده هبدأ انزل باللحمة المفرومة دي على على الكوسة بتاعتي بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. والخطوة اللي بعد كده ان انا هقلب كل الخليط اللي موجود في الصينية مع بعضه. دي اسهل طريقة تقدروا تعملوا بيها صينية الكوسة بالبشاميل. ولا طبقات ولا اي حاجة. لو مستعجلة تقدري تعمليها، تقدري تجهزيها وتحطيها في الفريزر وتطلعيها على الفرن على طول. بجد من اسهل الوصفات واحلى الوصفات اللي هتدوقوها، بجد طعمها خطير خطير خطير. هحط بقى البشاميل عليها من فوق وهغطيها تماما بالبشاميل. وبعد كده هبدأ احط عليها، كان عندي شوية جبن كده مشكلة في التلاجة، وحطيتها على الوش عشان تدي كده لون حلو وتسيح على وش الصينية. وبرضو دي حاجة اختياري، يعني حابة تحطيها براحتك، مش حابة برضو براحتك. في ناس بتحب تحط بقسماط على وش البشاميل، اللي انتوا عايزينه. بس بصوا شكل الجبنة خطير على الوش، وفعلا بتشهي حرفيا يا جماعة. من احلى صواني البشاميل اللي ممكن تعملوها. هبقى اعمل لكم وصفات كده من دي كتير تقدري تقدميها في اي عزومة وهتعجبك جدا وهتشرفك. حاجة بقى مهمة جدا وهي التسالي بتاعة الصيف. الكريم شانتيه، الجيلي، الكاسترد من الحاجات اللي ما ينفعش تستغني عنها في الصيف. يلا بينا نعمل بيهم بقى وصفة خطيرة. اول حاجة جبت الكاسترد بتاعي والجيلي، هنعمل بيهم وصفة حلوة قوي ولذيذة وشكلها حلو وهتعجب الولاد وتشدهم. اول حاجة بدأت بيها هي الكاستر. جبت مع كوبايتين من المية عادي، مية باردة. انا ما كانش عندي لبن الصراحة، فاستخدمت اللبن الباودر. حطيت كوبايتين المية وحطيت عليهم معلقتين كبار كده من اللبن الباودر، معلقة رمية يعني. وهقلبهم كويس جدا لغاية ما اللبن يدوب مع المية ويختلط ويكون زي لبن الحليب العادي بتاعنا. بعد كده هضيف عليهم كيس من الكاستر، وهضيف عليهم المفروض ان الكاستر ده بيتضاف عليه 3 معالق من السكر، بس انا ضفت معلقتين بس ومش مليانين، عشان انا حابة ان الوصفات بتاعتي تكون شوية صحية، واقدم لبنتي حاجة صحية وما يكونش فيها سكر كتير. تمام. كمان الناس اللي بتعمل دايت، الكاستر والجيلي من الحاجات اللي سعراتها قليلة جدا، تقدروا تستخدموا فيها السكر الدايت او العسل لو انتوا حابين، وهيديكوا نتيجة حلوة جدا، وتقدروا تعملوها كسناك كده او تحلية في الدايت. طيب حضرنا كده الكاستر، هرفعه على النار لغاية ما قوامه يتقل وابدا استخدمه. بعد كده هحضر الجيلي بتاعي. جبت كيس الجيلي وفضيته في البولة بالشكل ده، وهضيف عليه بقى المرة دي كوباية مية بس مغلية.
ادوبه فيها كويس جدا. واول ما يدوب تماما ببدأ اضيف عليه نص كوباية من المية الساقعة او المتلجة. طبعا هو الباكو بيبقى مكتوب عليه ان انت بتضيفي كوباية مية مغلية وكوباية مية متلجة او ساقعة. بس الحقيقة انا ضفت نص كوباية عشان عايزة قوام الجيلي يكون اتقل شوية ويكون ماسك نفسه اكتر. تمام. بعد كده هقلبهم بقى كويس جدا، وهبدأ اصب الكاستر بتاعي في الكاسات اللي هقدم فيها. بالمعلقة كده بدأت احطه، هو كان لسه سخن الحقيقة، بس انتوا استنوا عليه يبرد، انا كنت مستعجلة بس عشان التصوير. فسيبوه يبرد تماما وبعد كده استخدموه. يهدى بقى كده وابدأي حطي عليه الجيلي طبعا المية الباردة يعني هدته بقى بارد وبقى يعني في المرحلة دي تقدري ان انتي تستخدميه. الكاسترد حاولي تعمليه من قبليه بشوية يعني. تمام. بعد كده بدأت كده اصب الجيلي بتاعي على الكاستر بالشكل ده بالمعلقة. الحمد لله ما اختلطوش مع بعض قوي يعني، بس ايه الشكل يعني فضل معايا كويس وحلو. بدأت احط كده في كل كاس منهم بالتدريج كده الجيلي. خلي بالكم بس عشان ما يتقلبش منكم، يعني حاولوا تحطوا في حاجة تكون ليها بوز كده عشان لو حابين تصبوها على طول من الإناء اللي انتوا حضرتوا فيه. عشان بس البهدلة اللي انا عملتها دي تتجنبوها. وبس كده الحلوى بتاعتي بتكون جاهزة، بحطها في التلاجة بتبرد وبتكون شكلها حلو وطبقاتها جميلة جدا. هتشوفوا شكلها دلوقتي في الفيديو ده. كان فيديو النهاردة، اتمنى يكون عجبكم واشوفكم على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله.